أكاكوس مهما نحكي عن جمالها وعلى أثارها وعلى تفاصيلها مستحيل نقدر نوفي حقها. ولما تشوف أجانب جايين من حد الدنيا بيش يشوفوها ويزوروها، اعرف إن عندك ثروة حضارية وأثرية وتاريخية، وتوجعك لما ليبي يبعد عنها كيلومترات قليلة ما يعرف شيء عنها. أقدم مومياء في العالم لقوها في أكاكوس، أقدم آثار موجودة في أكاكوس. وبداية رحلتنا وصلنا لغاية في الليل، أني ويوسف والزيتوني والكابتن ناجي، ونزلنا ضيوف عند شباب من خيرة شباب سبها، لقيناهم برا مخيمين ومعاهم شنابو البوسيفي. بتنا الليل في مخيمهم، والصبح فطرنا فطور الله يبارك وخبزة جمر على الصبح. وطلعنا من الشباب ومشينا تفرجنا على مهرجان غات، وشفنا ثقافة وعادات أهل الطوارق، وخدينا برمة في المدينة القديمة تفرجنا على تاريخهم وشاركونا أكلهم وفرحوا بينا واستضافونا وفرحنا بهم أكيد. وكملنا من المدينة القديمة وتوجهنا للمكان اللي فيه المهرجان وسباق المهاري. لقينا سواح إيطاليين وخدينا معهم فيديو وخدينا كلمة مع خبيرهم الكابتن عوض. di 3 giorni, il 6 il 7 gennaio بالفوري ليبيا الجروب ايطاليان. وعلى طول توكلنا لوادي تنسو اللي يعتبر من أجمل الأماكن في العالم. كيف عوامل التعرية قامت بتشكيل الصخور، وكل صخرة وكل جبل اتخذ شكل معين وشكل مختلف. سبحان الله على جمال المنظر وعلى تشكيلاته. يقال عن هذا الوادي غابة الصخور. في دراسة من الدراسات تقول إن المكان هذا كان مدينة دينية قبل الطوفان العظيم، والطين بعد الطوفان تشكل على المباني والأثار اللي في المدينة، وبعد الجفاف العوامل الجوية تكفلت بالباقي. وادي كامل مملوء بالصخور اللي منظرهم تحسها فعلا حضارة مندثرة، صخرة أجمل من الثانية، تشكيلات صخرية غريبة جدا. شوفوا المناظر وتأملوا في منظرهم. ولما تتعمق في الوادي تلقى كهوف ومغارات وممرات في وسط الجبال، ولما تدخل لوسط الوادي تلقى تجمعات مياه الأمطار اللي يسموا فيها الجلتا. الجلتا وين يا يوسف؟ الجلتا من هنا. وهذا كله في غات، بس ما زال ما خشينا لأكاكوس. هذا الوادي يقع شمال غرب غات على الحدود الليبية الجزائرية. صخور ووديان ومدن صخرية على مد النظر، متعة بصرية تفوق الخيال. وهذا الفيديو حيكون مخصص لوادي تنسو فقط، ولو تبوا فيديو أكاكوس اكتبوا لنا في التعليقات أمتى تبوه، وش رأيكم في المناظر، وهل يستاهل المكان هذا أنه يكون وجهة سياحية عالمية أو لا. وفي نهاية الفيديو ما تنسوا اللايك